അതിൻ്റെ ഇടയ്ക്കാണ് السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنشد أمامكم عن أحوال النساء اليومية بكلام شاكر رافي ابن محمد سيغنور على بحر الكامل. متفاعل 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 تتراكمت زلزال والسيل بنا خلف جدار هجرة في بيتنا تتوارى من لهم الحياء بيننا وكيف لعب القتل لعب يومنا تتبرج امرأة بوجه متقنا في أيديها سيليد ليس بمعلنا ولها صدور من تحتها سيلانا تتفرج هيل وحقد بانا لم يعترف أحد يعيش حولها أن التي في صوبها شيطانا قد قتلت زوجا بسم فاسدا ولم تدع نسوة والصبيانا يا أختي إنا قد رأينا في النساء حلما وأمنا دائما وهنونا برحمة ورأفة لا باطلا قد كنت حبيلا ومرضعنا بلا ما بالك كيف استطعت ركوبها أنسيت مال وبنونا زينا بل هم أضل وأصدقوا في أمرنا لو كنت مولودا فلا صعبانا بل هم أضل وأصدقوا في أمرنا لو كنت مولودا فلا صعبانا يا معشر الحكام شوفوا للورى لعدم تكرار الذنوب بيننا والله ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب ذا من ربنا لا تجرمن نيامكم أبدا على تيسير يذنبة لمجرمين. شكرا لك. السلام عليكم.